الإسلام بث في إمبراطوريات متفسخة وحضارات متحضرة روحا لحياة اجتماعية جديدة. ملخص كتاب لماذا أسلمت؟ روجيه جارودي، نصف قرن من البحث عن الحقيقة. تأليف محمد عثمان الخشت، بصوت رامي الرشق. ازدحم القرن العشرون بالأحداث المتتالية والأزمات المتلاحقة التي عصفت بالعالم، من حروب عالمية أزهقت العديد من الأرواح وأزمات اقتصادية شديدة، فضلا عن نشوء أنظمة عالمية تسعى إلى الهيمنة على العالم. صاحب هذا كله تنوعا في المدارس الفكرية والمعتقدات الفلسفية التي نشأت عليها هذه الأنظمة المختلفة. وكان جارودي طوال حياته يبحث عن الحقيقة المطلقة، عن الفلسفة التي بإمكانها أن تكون في خدمة الإنسان وتسعى نحو رفعته وتحسين واقعه وتوفير احتياجاته. فكانت رحلته المميزة في خضم الصراعات والمعسكرات ترجمة لما يشعر في داخله من حاجة الإنسان إلى حرية الحقيقة. وهنا ستجد لمحات عن مسيرته باتجاه اكتشاف ما حقق له هذه الحرية، ألا وهو الإسلام، لنحصل على إجابة منه على تساؤل لماذا أسلمت؟ الإجابة التي ستتكشف لنا تدريجيا من خلال ما قدمه جارودي نفسه في سطور مؤلفاته. الفصل الأول. اعتنق جارودي المسيحية وانضم للحزب الشيوعي في سن مبكرة. ولد روجيه جارودي في فرنسا، واعتنق المسيحية في سن مبكرة في عام 1927. على الرغم من أنه نشأ تحت ظل أب وأم ملحدين، فقد أراد أن يكون لحياته معنى، خصوصا مع الأزمة العالمية التي كان يعتقد حينها أنها نهاية العالم. في الفترة ما بين الحرب العالمية الأولى والثانية تصاعد التيار النازي في ألمانيا وبدأ يمتد إلى أرجاء أوروبا. تزامن ذلك مع ظهور نزعة المثقفين والمفكرين وخصوصا الشباب من أجل مقاومة هذا التيار المتصاعد، فكانت الوجهة الأمثل هي الشيوعية للنضال ضد النازية ولحل الأزمة التي نشأت بسبب الرأسمالية. فانضم جارودي إلى الحزب الشيوعي الفرنسي في عام 1933، شأنه شأن المثقفين والمفكرين في تلك الفترة، كما كان في ذات الوقت رئيسا للشبان المسيحيين البروتستانت. كان جارودي مقتنعا في تلك الفترة أن الماركسية تقدم حلولا لكل أزمات العصر، وخاصة الأزمة الاقتصادية التي سببتها الرأسمالية، وتلبي مطالب الجماهير في تحقيق المساواة عن طريق تطبيق الاشتراكية. واتضح هذا في أطروحة الدكتوراه التي قدمها في فرنسا بعنوان النظرية المادية في المعرفة، وتبنى الدفاع عن نظريات المادية وأفكار الفلاسفة ماركس وإنجلز ولينين، ومهاجمة الفلسفة المثالية ومحاولة إبطالها. كما كان مقتنعا أن المادة هي أساس الكون، وأن كل الكائنات نتجت عن تطور المادة وتفاعلها بأشكال مختلفة، وأن المعرفة الإنسانية والأفكار ما هي إلا انعكاس لتطور المادية الحسية وتفاعلها. لكن هل استمر جارودي لاحقا على الفكر الماركسي كما هو؟ الفصل الثاني. كان بيان خرشوف الانتقادي أول ما دفع بجارودي إلى إعادة النظر في الماركسية. شكل البيان السري الذي ألقاه الزعيم السابق للاتحاد السوفيتي خروتشوف في المؤتمر العشرين للحزب الشيوعي السوفيتي في عام 1956 أزمة شديدة لجارودي. تحدث خروتشوف في هذا البيان عن ممارسات من سبقه في الحكم ستالين، وهذا ما جعل جارودي يعيد النظر في كل الأفكار التي تبناها وآمن بها، فامتنع عن إعادة نشر رسالة الدكتوراه الخاصة به النظرية المادية في المعرفة، بل وقام بإعادة النظر في الماركسية المتحجرة والقيمة التي كان يؤمن بها. في عام 1959 أصدر جارودي كتاب نظرات حول الإنسان، الذي يقدم وجهة نظر مختلفة حول الإنسانية من منظور فلسفي كاثوليكي ووجودي وماركسي. ثم قام في عام 1960 بإصدار العديد من الكتب، مثل كتاب أسئلة موجهة لسارتر، منتقدا فيه تفسيرات سارتر حول فلسفة الديالكتيكية الجدلية. وفي عام 1962 قدم تقريرا حول مهام الفلاسفة الشيوعيين ونقدا لأخطاء ستالين الفلسفية. ثم أصدر كتابه واقعية بلا ضفاف، والذي انتقد فيه الواقعية الاشتراكية بشدة وقتلها للإبداع الفني والأدبي بحجة الالتزام المجتمعي. ثم أصدر كتابا جديدا في عام 1966 بعنوان ماركسية القرن العشرين، انتقد فيه بشكل لاذع المسلمات الماركسية واتهمها بالتحول من فلسفة إلى دين بتعاليم جامدة. وبمرور عامين نشر كتابا اسمه في سبيل نموذج وطني للاشتراكية،
الذي راجع ثوابت الماركسية لأول مرة، وانتقد سياسات حلف وارسو، وطالب بتعددية النماذج الاشتراكية. وفي كتابه منعطف الاشتراكية الكبير في عام 1969 طالب بتعديل النهج الشيوعي، ودعا إلى حوار شامل بين المثقفين والمفكرين من أجل تصحيح الماركسية، إلى أن تم فصله من الحزب الشيوعي في عام 1970. الفصل الثالث: يتطلب تغيير الواقع إيمانا حقيقيا يدعو إلى النضال. بعد فصل جارودي من الحزب الشيوعي، أصدر عام 1972 كتابا بعنوان البديل، وفيه قام بمناشدة جيل الشباب إلى السعي نحو مستقبل أفضل، خصوصا أن هذا الجيل الذي ولد خلال القرن العشرين كان يواجه منعطفا إنسانيا حادا وانقلابا حضاريا. فالذي حدث خلال القرن العشرين كان يوازي ما حدث خلال 6000 عام من التاريخ الإنساني المكتوب، مما دفع بالعديد من الشباب إلى تكوين صورة خاطئة عن وجود الله. كما انتقد الأسلوب المتبع من قبل الحضارة الغربية تجاه العالم الثالث من استعمار اقتصادي ونهب للثروات، مما تسبب بأزمة خطيرة تمثلت في شح الغذاء والمجاعات. ويرى جارودي ضرورة أن يتم التوصل إلى نظام يخدم الإنسان ويحرر الأرض والعمل والمال من خلال تطبيق الديمقراطية، وإنشاء نظام اقتصادي لا مركزي يكون في خدمة الإنسان ويحقق بذلك أهداف الاشتراكية من أجل ضمان حرية الإنسان. من جهة أخرى، ناقش في كتابه أفكار التسيير الذاتي التي تدعو إلى تعديل الأنظمة الاقتصادية والفكر الثقافي والديني. فلا التطرف الديني صحيح ولا نبذ الدين أيضا، ولكن الإيمان الحقيقي الذي يدعو إلى النضال من أجل تغيير الواقع، ويكون هذا بإحداث ثورة ثقافية وإعلامية تحرر الإنسان ليمضي نحو الاختراع والتجديد، فيكون التغيير على يد الأغلبية، وبحيث يكون التسيير الذاتي الذي يتمثل في تحرير الإنسان من نظام الطبقات الذي أوجدته الرأسمالية، وفي نفس الوقت من المركزية التي تربط الشعوب بسلطة واحدة دون أن يكون لها حق في الديمقراطية، لتكون بذلك ثورة على الرأسمالية في الغرب وعلى البيروقراطية التقنية في الشرق. لابد أنك تنتظر لحظة التغيير الفعالة التي حولت جارودي إلى الإسلام، لكن قبل ذلك دعني أنقلك إلى مرحلة حوار جارودي مع الحضارات. اقتباس: القول بأن الدين في كل زمان ومكان يصرف الإنسان عن العمل والكفاح متناقض تناقضا صارخا مع الواقع التاريخي. الفصل الرابع: لن تتطور الإنسانية إلا بالحوار الحضاري المشترك. بدأت هذه المرحلة في عام 1974 عندما أصدر جارودي مجلة سياسية باسم البدائل الاشتراكية، وركز فيها على حجم الحضارة الغربية في التاريخ الإنساني، واكتشف محاولة الغرب تهميش باقي الحضارات، كما دعا إلى حوار حقيقي بين الحضارات للتصدي لتلك المحاولات. لذلك قام عام 1976 بالتعاون مع اليونسكو بتأسيس المعهد الدولي لحوار الحضارات لإبراز دور البلاد غير الغربية في الثقافة العالمية، ثم نشر كتابه حوار الحضارات الذي يبين فيه كيفية قيام الحضارة الغربية باستنزاف الإنسان وسعيها إلى فصله عن أبعاده الإنسانية وتعزيز عقدة تفوق الإنسان الغربي، مبينا أن هذه الحضارة مؤهلة للانتحار، ويظهر هذا في ميل الشباب والمراهقين إلى المخدرات والانتحار. واستعرض جارودي الحضارات التي هدمها الاستعمار الغربي ونهب ثرواتها وأراضيها كالهنود الأمريكيين والحضارة الإسلامية والصين والهند، كما تطرق إلى تفوق الحضارة الإسلامية السابق في مجالات العلوم كافة وإسهام علومها في نهضة أوروبا، وأنه لا سبيل لإنكار أو إخفاء ذلك، برأيه أن الإنسانية لن تتطور إلا بالحوار الحضاري بين جميع الحضارات وتحقيق المساواة بين الجميع والاعتراف بفضل وإسهامات جميع الحضارات بالموروث الإنساني، لا أن تنفرد به جهة معينة ساعية إلى تهميش غيرها. لذا يرى جارودي أن الطريقة المثلى للوصول إلى مستقبل أفضل هي عن طريق إشراك الجميع والعمل سويا نحو نهضة الإنسانية بشكل عام. الآن وقد وصلنا إلى اللحظة الحاسمة، لحظة إسلام جارودي. فهل كانت مصادفة أم أنه وجد في الإسلام سرا لم يجده في أي فلسفة أو دين آخر؟ الفصل الخامس: لم يكن إسلام جارودي مصادفة. في عام 1981 أصدر جارودي كتابا بعنوان وعود الإسلام، ركز فيه على الحلول التي يقدمها الإسلام لخروج البشرية من أزمات العصر،
بعدها بعام واحد اعتنق الإسلام في جنيف، ومع ذلك لم يكن إسلام جارودي مصادفة، بل كان تتويجا لرحلة طويلة من البحث والتفكير في الديانات والحضارات. وما زاد اعتناقه بالإسلام حقيقة أنه امتداد لعقيدة إبراهيم والمسيح وموسى، كما أن الإسلام لم يلغي دور العقل ولم يقم بفصل العلم عن الحكمة، وسمح بالبحث في الغاية والأسباب. وتطرق في كتابه إلى تعمد تجاهل الغرب للإسلام واعتباره عدوا، ولم يعترف به كمصدر ثالث للمعرفة بعد الحضارة الإغريقية والرومانية، وكشف عن دور الحضارة الإسلامية في ازدهار الإنسانية اليوم، ورد على القائلين بعكس ذلك بالوثائق التاريخية والمراجع الموثوق بها، مؤكدا على نجاح الإسلام في الانتشار في 3 قارات على نحو غير مسبوق، وركز على سماحة الإسلام وتقبله للآخر، وكفل حقوق غير المسلمين كافة. إضافة إلى ذلك ذكر جارودي تاريخ العلوم عند العرب والمسلمين، وسبل البحث العلمي في العلوم كلها، وفي الفلسفة والفنون والأدب والشعر. كان معجبا بالصوفية على وجه الخصوص، واعتبرها شكلا من أشكال الروحية الإسلامية وبعدا داخليا للعقيدة الإسلامية، فحللها بعمق، ووقف على الاقتصاد ونظرة الإسلام العظيمة من التجارة والتملك، بل وحقوق المرأة التي نالتها في الإسلام قبل المرأة الأوروبية بقرون، وناقش مشكلة الحوار بين الإسلام والغرب، وعن أثر حركة الاستشراق التي كانت تسعى إلى إدخال المسلمين في المسيحية، ومن ثم الحملات التي تلت ذلك كحملة نابليون على مصر وأثرها على المجتمع المسلم. كان كتاب الإسلام وأزمة الغرب آخر مؤلفات جارودي، الذي تبنى فيه الإمكانيات التي يمكن من خلالها نشر الإسلام في الغرب، وكيف تم إفراغ المجتمعات من الثقافة والمعتقد، بل وسعوا إلى تشويه الإسلام لمنع الشعوب من التطلع إليه، وكيف كان أثر الصهيونية على نظرة العالم تجاه المسلمين والإسلام، فركز على خطورة التحركات الصهيونية وشرح أهدافها ووسائلها. ولكن أكان فكر جارودي الإسلامي مثالا يحتذى به؟ الفصل السادس. كان هناك العديد من المآخذ على فكر جارودي الإسلامي. سمح جارودي لنفسه وعلى الرغم من جميع إنجازاته الفكرية والفلسفية الوقوع في بعض الأخطاء، ومنها رؤيته للحضارة الغربية على أنها ليست إلا حدثا طارئا على البشرية. لكننا إذا اعتمدنا هذا الرأي على أنه حقيقة، فمن باب أولى أن يتم تعميمه على ما قد سبق من الحضارات، ومنها بالطبع الحضارة الإسلامية، كما أنه يناقض نفسه عندما يقول إنه لا إسلام بغير مسلمين، ومن ثم يعزو انتشار الإسلام إلى طبيعة الإسلام نفسه دون الإشارة إلى جهود المسلمين في ذلك. ويرى كذلك أن الإسلام هو تتمة عقيدة إبراهيم، وأن تعاليمه تمثلت فيما جاء في اليهودية والمسيحية، ثم يدعو إلى تنقيتها من التحريف والتشويه. فكيف يعقل ذلك وهي ديانات متممة للإسلام؟ ومن أكبر الأخطاء التي وقع فيها جارودي اعتباره أن الإسلام منفتح على كل الديانات حتى التي تؤمن بتعدد الآلهة، ورفضه القاطع لأي جانب مشرق في الحضارة الغربية، واعتقاده بأنها تدمر نفسها رغم احتوائها على امتداد حقيقي للحضارة العربية الإسلامية التي يتقبلها ويشيد بها. فقرة بارزة من الكتاب. يرى جارودي ضرورة إعلان أن الغرب مدين بعصر النهضة للغزو العربي الذي عرف كيف يخلق الشروط الفكرية اللازمة لتفتحه، فهذا الغزو جعل من الممكن انبثاق الثقافة القديمة بدءا من الثقافة الهيلينية، بيد أن العرب لم يقتصروا على إحياء الثقافة القديمة، وإنما أسهموا إسهام إبداع ضخم في الثقافة العالمية. الخاتمة. روجيه جارودي كان شخصية مثيرة للاهتمام، رحالة فكريا سافر في بحور الفلسفة ووصل فيها إلى أبعد ما يمكن، خاض معاركه الفكرية في فترة صعبة من فترات التاريخ المزدحمة بالأحداث والحروب والاستقطاب، ولكن بالرغم من جميع ما أحاط به وشكل طريقه، إلا أنه كان يولي اهتمامه نحو الإنسان والإنسان فقط، بغض النظر عن جنسيته أو دينه أو عرقه أو لونه، كما يريد المساواة بين جميع البشر والحرية لهم جميعا فكريا وسياسيا واقتصاديا. ابتدأت رحلته الفكرية باعتناقه المسيحية وانضمامه للحزب الشيوعي في سن مبكرة، قبل أن يعيد النظر في ميوله الفكرية الماركسية، ومن ثم ينقدها بعد بيان خروتشوف. استمرت رحلة جارودي بإيمانه أن تغيير الواقع يتطلب إيمانا حقيقيا يدعو إلى النضال الإنساني بعيدا عن التطرف الحاصل في نظام الرأسمالية والمركزية. هذه المحطات جميعها كانت سبيلا للبحث عن النظام الأوضح والأكثر إنصافا للإنسان،
الذي انتهى باعتناقه الإسلام الذي وجد فيه ضالته الفكرية، لكن هذا لم ينفي وجود بعض المآخذ على فكره التي توجب عدم إهمالها عن ذكر مسيرته الفكرية.